شهد اللواء محسن الفنجري عضو المجلس الأعلى للقوات المسلحة ممثلا عن المشير طنطاوي احتفالات مصر بعيد العمال التي نظمها الاتحاد العام لنقابات عمال مصر. وفي كلمته شدد الفنجري على دور عمال مصر في دفع عجلة الإنتاج حتى تتخطى البلاد المخاطر الاقتصادية التي تواجهها. من جانبه أعلن وزير القوى العاملة والهجرة الدكتور فتحي فكري بأن الحكومة ماضية في تنفيذ الإصلاح الاقتصادي بالتوازي مع تحقيق مطالب العمال المتمثلة في ارتفاع الأجور وتطبيق الحد الأدنى والأقصى للأجور ودعم منظومة العدالة الاجتماعية. بينما أكد رئيس اتحاد عمال مصر الدكتور أحمد عبد الظاهر ضرورة تكريس العمل من قبل الحكومة لدعم منظومة الحماية الاجتماعية للعمال من خلال تعديلات قانون العاملين المدنيين بالدولة وضبط العلاقة بين أطراف الإنتاج الثلاثة الحكومة والعمال وأصحاب الأعمال عمال وفلاحين بالدستور الجديد. وخلال الاحتفال تم تكريم عدد من قدامى العاملين والنقابيين بوزارة القوى العاملة واتحاد العمال.